الإسماعيلية فرقة باطنية انتسبت إلى الإمام إسماعيل ابن جعفر الصادق، وظاهرها التشيع لآل البيت، لكنها مالت إلى الغلو الشديد لدرجة أن الشيعة الاثنى عشرية يكفرون أعضاءها. وتنقسم الإسماعيلية لفرق كثيرة، منها الإسماعيلية القرامطية، وكان ظهورهم في البحرين والشام بعد أن شقوا عصا الطاعة على الإمام الإسماعيلي نفسه، ونهبوا أمواله ومتاعه، فهرب من سوريا إلى بلاد ما وراء النهر خوفا من بطشهم. ومن شخصياتهم عبد الله ابن ميمون القداح، وظهر في جنوبي فارس سنة 260 هجريا، والفرج ابن عثمان القاشاني، وظهر في العراق وأخذ يدعو للإمام المستور. وأحمد ابن القاسم، وهو الذي بطش بقوافل التجار والحجاج، والحسن ابن بهرام، وظهر في البحرين ويعتبر مؤسس دولة القرامطة. وسليمان ابن الحسن ابن بهرام حكم 30 سنة، وفي عهده حدث التوسع والسيطرة، وقد هاجم الكعبة سنة 319 هجريا، وسرق الحجر الأسود وأبقاه عنده لأكثر من 20 سنة. الإسماعيلية الفاطمية، وهي الحركة الإسماعيلية الأصلية، وقد مرت بعدة أدوار، منها دور الستر، وهو من موت إسماعيل سنة 143 هجريا إلى ظهور عبيد الله المهدي. وقد اختلف في أسماء أئمة هذه الفترة بسبب السرية التي انتهجوها. بدأ الظهور بالحسن ابن حوشب، الذي أسس دولة الإسماعيلية في اليمن سنة 266 هجريا، وامتد نشاطه إلى شمال إفريقيا. يلي ذلك ظهور رفيقه علي ابن فضل، الذي ادعى النبوة وأعفى أنصاره من الصوم والصلاة. ثم جاء عبيد الله المهدي، الذي أسس أول دولة إسماعيلية فاطمية في المهدية بتونس، واستولى على رقادة سنة 297 هجريا. وتتابع بعده الفاطميون، وهم المنصور أبو طاهر إسماعيل، والمعز لدين الله أبو تميم، وفي عهده فتحت مصر وانتقل إليها المعز في رمضان سنة 362 هجريا. المستنصر بالله أبو تميم، وتوفي سنة 487 هجريا، وبوفاته انقسمت الإسماعيلية الفاطمية إلى نزارية شرقية ومستعلية غربية. والسبب في هذا الانقسام أن الإمام المستنصر قد نص على أن يليه ابنه نزار لأنه الابن الأكبر، لكن الوزير الأفضل الجمالي نحى نزارا وأعلن إمامة المستعلي، وهو الابن الأصغر، كما أنه في نفس الوقت ابن أخت الوزير. وقام الوزير بإلقاء القبض على نزار ووضعه في سجن وسد عليه الجدران حتى مات. استمرت الإسماعيلية الفاطمية المستعلية تحكم مصر والحجاز واليمن بمساعدة الصليحيين. الحشاشون إسماعيلية نزارية انتشروا بالشام وبلاد فارس والشرق، ومن أبرز شخصياتهم الحسن ابن الصباح، وهو فارسي الأصل، وكان يدين بالولاء للإمام المستنصر، وقام بالدعوة في بلاد فارس للإمام المستور، ثم استولى على قلعة الموت، وأسس الدولة الإسماعيلية النزارية الشرقية، وهم الذين عرفوا بالحشاشين لإفراطهم في تدخين الحشيش. وقد أرسل بعض رجاله إلى مصر لقتل الإمام الآمر ابن المستعلي، فقتلوه مع ولديه عام 525 هجريا. إسماعيلية الشام إسماعيلية النزارية أبقوا خلال هذه الفترات الطويلة على عقيدتهم، يجاهرون بها في قلاعهم وحصونهم، غير أنهم ظلوا طائفة دينية ليست لهم دولة. بالرغم من الدور الخطير الذي قاموا به، فهم لا يزالون إلى الآن في منطقة سلمية بالذات، وفي مناطق القدموس ومصياف وبنياس والخوابي. ومن شخصياتهم راشد الدين سنان الملقب بشيخ الجبل، وهو يشبه في تصرفاته الحسن ابن الصباح. الإسماعيلية البهرة إسماعيلية مستعلية، يعترفون بالإمام المستعلي ومن بعده الآمر ثم ابنه الطيب. وهم إسماعيلية الهند واليمن، تركوا السياسة وعملوا بالتجارة، فوصلوا إلى الهند واختلط بهم الهندوس الذين أسلموا وعرفوا بالبهرة، والبهرة لفظ هندي قديم بمعنى التاجر. الإمام الطيب دخل الستر سنة 525 هجريا، والأئمة المستورون من نسله، ولا يعرف عنهم شيئا حتى إن أسماءهم غير معروفة، وعلماء البهرة أنفسهم لا يعرفونهم.
انقسمت البهرة إلى فرقتين: البهرة الداوودية نسبة إلى قطب شاه داوود، وينتشرون في الهند وباكستان منذ القرن العاشر الهجري، وداعيتهم يقيم في بومباي. والبهرة السليمانية نسبة إلى سليمان بن حسن، وهؤلاء مركزهم في اليمن حتى اليوم. الإسماعيلية الأغاخانية ظهرت في إيران في الثلث الأول من القرن التاسع عشر الميلادي، وترجع عقيدتهم إلى الإسماعيلية النزارية. ومن شخصياتهم حسن علي شاه، وهو الآغا خان الأول الذي استعمله الإنجليز لقيادة الثورة. يليه محمد الحسيني وهو الآغا خان الثالث، وكان يفضل الإقامة في أوروبا، وحينما مات أوصى بالخلافة من بعده لحفيده كريم، مخالفا بذلك القاعدة الإسماعيلية في توليه لابن الأكبر. الإسماعيلية الواقفة وهي فرقة إسماعيلية وقفت عند إمامة محمد ابن إسماعيل، وهو أول الأئمة المستورين، وقالت برجعته بعد غيبته. من معتقدات الإسماعيلية ضرورة وجود إمام معصوم منصوص عليه من نسل محمد ابن إسماعيل، على أن يكون الابن الأكبر، وقد حدث خروج على هذه القاعدة عدة مرات. العصمة لديهم ليست في عدم ارتكاب المعاصي والأخطاء، بل إنهم يؤولون المعاصي والأخطاء بما يناسب معتقداتهم. من مات ولم يعرف إمام زمانه ولم يكن في عنقه بيعة، مات موت الجاهلية. يضيفون على الإمام صفات ترفعه إلى ما يشبه الإله، ويخصونه بعلم الباطن ويدفعون له خمس ما يكسبون. يؤمنون بالتقية والسرية ويطبقونها في الفترات التي تشتد عليهم فيها الأحداث، والإمام هو محور الدعوة الإسماعيلية، ومحور العقيدة يدور حول شخصيته. الأرض لا تخلو من إمام ظاهر مكشوف أو باطن مستور، فإن كان الإمام ظاهرا جاز أن يكون حجته مستورا، وإن كان الإمام مستورا فلا بد أن يكون حجته ودعاته ظاهرين. يقولون بالتناسخ، والإمام عندهم وارث الأنبياء جميعا، ووارث كل من سبقه من الأئمة. ينكرون صفات الله، لأن الرب في نظرهم فوق متناول العقل، فهو لا موجود ولا غير موجود، ولا عالم ولا جاهل، ولا قادر ولا عاجز. ولا يقولون بالإثبات المطلق ولا بالنفي المطلق، فهو رب المتقابلين وخالق المتخاصمين، ليس بالقديم وليس بالمحدث، فالقديم أمره وكلمته، والحديث خلقه وفطرته. لا يقيمون الصلاة في مساجد المسلمين، وظاهرهم في العقيدة يشبه عقائد سائر الفرق الإسلامية المعتدلة. يصلون، ولكن صلاتهم للإمام الإسماعيلي المستور من نسل الطيب، ويذهبون إلى مكة للحج كبقية المسلمين، لكنهم يقولون إن الكعبة هي رمز علي الإمام. كان شعار الحشاشين: لا حقيقة في الوجود وكل أمر مباح، ووسيلتهم الاغتيال المنظم والامتناع بسلسلة من القلاع الحصينة. يعتقدون أن الرب لم يخلق العالم خلقا مباشرا، بل كان ذلك عن طريق العقل الكلي الذي هو محل لجميع الصفات الإلهية، ويسمونه الحجاب. وقد حل العقل الكلي في النبي، وفي الأئمة المستورين الذين يخلفونه، فالنبي هو الناطق وعلي هو الأساس الذي يفسر. لقد نشأ مذهبهم في العراق، ثم فروا إلى فارس وخراسان وما وراء النهر كالهند وتركستان، فخالط مذهبهم آراء من عقائد الفرس القديمة والأفكار الهندية. اتصلوا ببراهمة الهند والفلاسفة الإشراقيين والبوذيين، وبقايا ما كان عند الكلدانيين والفرس من عقائد وأفكار حول الروحانيات والكواكب والنجوم، واختلفوا في مقدار الأخذ من هذه الخرافات. لقد اختلفت الأرض التي سيطر عليها الإسماعيليون مدا وجزرا، بحسب تقلبات الظروف والأحوال خلال فترة طويلة من الزمن، وقد غطى نفوذهم العالم الإسلامي، ولكن بتشكيلات متنوعة تختلف باختلاف الأزمان والأوقات. فالقرامطة سيطروا على الجزيرة وبلاد الشام والعراق وما وراء النهر، والعبيديون أسسوا دولة امتدت من المحيط الأطلسي وشمالي إفريقيا، وامتلكوا مصر والشام. والآغاخانية يسكنون نيروبي ودار السلام وزنجبار، ومدغشقر والكيمبو البلجيكي، والهند وباكستان وسوريا، ومركز القيادة في مدينة كاراتشي بباكستان.
والبهرة استوطنوا اليمن والهند والسواحل القريبة المجاورة لهذين البلدين، وإسماعيلية الشام امتلكوا قلاعا وحصونا في طول البلاد وعرضها، وما تزال لهم بقايا في سلمية والخوب والقدموس، ومصياف وبنياس والكهف. والحشاشون انتشروا في إيران واستولوا على قلعة الموت جنوب بحر قزوين، واتسع سلطانهم واستقلوا بإقليم كبير وسط الدولة العباسية. كما امتلكوا القلاع والحصون ووصلوا حلب والموصل.